اللهم صل وسلم على سيدنا المتضرع من كاب قوسين أو أدنى صاحب المعجزة 70,000 ملك يهتفون بسعد بن معاذ صلى الله عليه وعلى آله وعلى والديه وسائر الصحابة وهدى بن سلامة وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وعلى والديه وعترته بعد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم يا حي يا قيوم بحق يوم يقوم الروح والملائكة سواء لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال الصواب اللهم صل وسلم على سيدنا المتقي يوم صدقه فؤاده ما رأى أصحاب الموجزة رعب معاوية بن حيدة صلى الله عليه وعلى آله ووالديه وسائر الصحابة وخدج بن قتادة وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وآل والديه وعترته بعد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا أيها القيوم بحق ذلك اليوم الحق ومن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. اللهم صل وسلم على سيدنا المتكرم من كسر اللات والعزى من كسر اللات والعزى صاحب الموجزة رعب المشركين يوم حنين صلى الله عليه وعلى والديه وسائر الصحابة وخذام بن وديعة وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله ووالده وعترته بعد كل معلوم لك استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة مقبولة بالنعيم موصولة اللهم صل صلاتك القديمة على نورك القديم وسلم سلامك التام على سيد الأنبياء وبدر التمام سيدنا مولانا محمد عليه وأفضل الصلاة وأزكى السلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وآله وعلى آل سيدنا محمد الذي أبرزت من نور جميع المخلوقات وقدمته للصلاة وصلى بهم في أعلى السماوات ومنحته بالأعلى الدرجات وخصصته بالمحبوبية وخلق العادات وأكرمته بالشفاعة في جميع الأصوات وأنزلت عليه بالآيات البينات طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى ولا للمتخصصين بالكرامات اللهم اغفر لما لا يسره إلا عفوك ولا تمحقه إلا مغفرتك ولا يكفر إلا تجاوزك وأهل لك وتوهب لي يقينا صادقا يهون على مصائب الدنيا والآخرة وأحزنتهما صدقا يهون على مصائب الدنيا والآخرة وأحزنهما ويشكوني إليك ويرغبني فيما عندي واكتب لي عندك المغفرة وبلغني الكرامة من عندك وأوزعني شكرك وأنعمت به علي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد فرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على سيدنا المتلوي عليه من لم يثر الحياة الدنيا صاحب الموجة سراقة بن مالك عن الأنبياء عليه الصلاة والسلام وصحبه بالحجرات صلى الله عليه وعلى آله وعلى آله وعلى والديه وسائر الصحابة
وخراش الكلب وخراش الكلب. وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ووالديه وعترة بعد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا أيها القيوم بحق والنازعات غرقا والناشدات بالمستعان. اللهم وفق أمم إحسانك إلى فيما بقي من عمري كما أحسنت إليه فيما مضى. اللهم إني أتوسل إليك بجاه سيدنا ونبينا محمد وسائر إخواني من النبيين والمرسلين أن ترزقني قلبا خاشعا خاضعا ضارعا وبدنا صابرا ويقينا صادقا وإذنا أكبر وحفظا وعلما باقيا ورزقا واسعا وعلما نافعا وولدا صالحا وسناء تحويلا وعملا صالحا وامرأة صالحة وتوبة مقبولة ورزقا طيبا. اللهم إنك قلت وكل قول الحق وادعوني أستجب لك إنك لا تخلف الميعاد. وصلي وسلم على سيدنا مولانا محمد الشجرة الطيب الطاهر المصطفية التي طاهر الله وروها بأسرار النبوة المحمدية وطيب ثمرها ونورها بأنوار الرشاد أحمدية وصلت إلى الآمر والنذير ولا مثال لما حصت به من الشرف العالي والصف الجميل. اللهم صل على سيدنا الممكن من بلغت منايه المنى صاحب المعجزة أهلك أربدي بن قيس وعامر بن شفيل صلى الله عليه وآله ووالديه وسائر الصحابة وحراجين أميته وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله ووالديه وعترته بعدد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي القيوم بحق والسابحات سبعا والسابقات سبقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الكائنات والموجودات القائل إنما الأعمال بالنيات. اللهم صل على سيدنا محمد موصوف بالشفقة والحنانة تلقائي المجالس بالأمانة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من سكن أمره في القلب كمن الكاهل المنتشر متمن. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير البرية الكائن العدة وعطية. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عين الوارية الكائن الخذب خدع. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبعوث للخلق رحمة الكائن النادم والنادم التوبة. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المكتوب اسمه على ساكن عرش وكسور الجنة الكائن الجامعة رحمة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الأواب المبعوث بالكتاب الكائن الفرقة والأرقة عذاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والخلاصة رئيس المعاني القائل القناعة عني. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من جاء للخلق بالسنة الصحيحة القائل الدين النصيحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المتواج بتاج العز والكمال وعروس جنة المأوى القائل الحسب المال والكرم التقوى.
وكرم التقوى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إمام أهل الفجور والسعادة، وخير من يلجأ إليه العبد في كل حاجة الكائن. الخير عادة والشر اللجاجة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أفضل من جاهد بالسيوف والرماح، ألاك إلى السماه رباهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي خضر أمة من كثرة النوم، الكائن الغدر السموم. على محمد وعلى آل سيدنا محمد كامل الاعتقاد وحسن الظن، الكائن الحزم سوء الظن. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المرسل رحمة لسائر العباد، الكائن طلب الخلال جهاد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من رآه فاز بالسعد، الكائن الموت غريب شهادة، موت الغريب شهادة. اللهم صل على سيدنا متمم من وعدته أن يرضى عن صاحب الموجزة، وزيمتهم برميته عليه الصلاة والسلام يوم حنين. صلى الله عليه وعلى آله ووالديه وسائر الصحابة وقرى بن حلقه، وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ووالديه وعترته ولكل معلوم إنك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه حي القيوم. وصل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الأمر بالمعروف وفاعله الكائن الدال على خير كفاعله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأبرار وزين المنير وزين مرسلين الأخيار الكائن. الصدقة تطفي الخطايا كما يطفي الماء النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي خصه الله بالحكمة والمرسلات مصلحة الراجعات رجعات للعباد، الكائن الصلاة ولا يغادر ثواب الحج والجهاد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي جعل الله دينه سنة وفرضا، القائل المؤمن لمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد شفيع المذنبين يوم الخزرة والندامة، والقائل الظلم ظلمات يوم القيامة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي منحه الله الرتبة العليا في أعلى جنته، الكائن المؤمن يوم القيامة في ذل صدقاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المخصوص بسبع المثاني، القيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والأحمق من اتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعث الله شفيعا ورفيقا بأمته، الكائن كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعايته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي بعث الله لإقامة السنة والحد، الكائن من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى
آل سيدنا محمد الذي توجه له بتأييد الليل والفجر القائل من أحب أن يكون أكرم الناس فليتق الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي أنزل الله بحقه محمد رسول الله القائل من أحب أن يكون أقوى الناس فليتوكل على الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد طيب الأخلاق كريم الأنفاس القائل من أسر محبة الله على محبة الناس كغواه الله مؤونة مؤونة الناس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المرسول رحمة لسائر الناس القائل اتق الله تكن عبد الناس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحي في رمسه القائل والله لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. اللهم صل وسلم على سيدنا المتوسط من هديته واهتدى صاحب الموجزة هزيمتهم برميته عليه السلام يوم بدر صلى الله عليه وعلى آله ولوالديه وسائر الصحابة وعلى به صامت مبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله ووالديه وعترته بعدد كل معلوم لك أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل وسلم على سيدنا المتوكل من جزيته بالحسنى صاحب المؤمن تقليل الأعداء في أعينهم صلى الله عليه وعلى آله ووالديه وسائر الصحابة وعلى بن مالك وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله ووالديه وعترته بعد كل معلوم لك استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي حن إليه المرجع وكلامه الصواب والكائن للرجال الذي قال له أوصي إلى تنظر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الكريم على الذي خلقه الكائن الكلمة الطيب والصدقة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المخصوص بإكرام النبيين والبنات بنين والبنات بأكرم البنين والبنات القائل الجنة تحت أقدام أمهات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الممدوح في سورة النور القائل إن المؤمنون حينون لأهون. اللهم صل على سيدنا محمد خير وسيلة ورغبة القائل شفاعة لأهل الكبائر من أمتي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبعوث بالمعجزات والآيات الباهرة القائل القبر أول منزلة من منازل الآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل المبعوث وأكرم الشافي القائل اليمن الفاجرة تدعو الديار الباري ولكن. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد نور الروح والعقل والجسد القائل الصلاة من الدين وزيت الرأس من الجسد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير الأنبياء والرسل الأعلام القائل الزكاة كنطرة الإسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الحبيب القائل إن الله في كل نفس يتنفسه الإنسان 100,000 فرج
ورب قريب. اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا المتحجد من نهاية فانتهى صاحب الموجزة أن نصرته بالصبا. الله صلى الله عليه وعلى آله ووالده وسائر الصحابة والخرباق باقي السلمى. وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله ووالده وعترته بعد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا حي يا قيوم. اللهم صل على سيدنا المتين من كان فؤاده أو هو صاحب المعجزات أعدائي وخلاقهم صلى الله عليه وعلى آله ووالده وصحبه الصحابة وعلى أشهد بن الحارث المرادي. وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وآله وعترة بعد كل معلوم لك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا قيوم.